السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. برحب بكم أعزائي المشاهدين. بيحتوي الكون المرئي اللي بيبلغ عمره أكثر من 13.8 مليار سنة، وبيمتد لعشرات المليارات من السنين الضوئية على عدد هائل من المجرات بداخله. وتحتوي كل مجرة على مجموعة ضخمة من النجوم والكواكب. فهل تساءلت يوما ما كم عدد المجرات الموجودة في الكون؟ يبدو أن عددها وحصرها مهمة مستحيلة نظرا لمحدودية أدواتنا، لكن وفقا لمقال منشور على موقع بيج سينج فإن العدد الدقيق للمجرات كان لغزا، إذ ارتفعت التقديرات من الآلاف إلى الملايين إلى المليارات، وده كان بسبب تحسن تكنولوجيا المنظار. وكان العلماء قدروا عدد المجرات في الكون بحوالي 170 مليار مجرة باستخدام أفضل التقنيات المتاحة. ولكن أحدث تقرير للعلماء والباحثين بيشير إلى وجود أكثر من 2 تريليون مجرة في الكون. إن السؤال عن أصل الكون يقع في مركز الفضول الإنساني بلا شك، مما يجعله كذلك جزءا أساسيا من اهتمام العلم. إن أكثر الفرضيات التي نمتلكها قبولا إلى الآن تقول إن الكون كله نشأ من نقطة واحدة غاية في السخونة توحدت فيها كل قوى الكون الأربعة، ثم حدث ما نسميه بالانفجار العظيم بيج بانج، والذي صنع كل ما نراه الآن من المجرات والنجوم والغبار والغاز. رغم أننا قد توصلنا إلى الكثير عن الكون وبداياته، إلا أن نشأة وتجمع المادة الأولى في الكون ما زال مجال بحث نشر العلماء. فكيف توزعت المادة في الأوقات المبكرة من تاريخ الكون؟ وكيف تكونت المجرات الأولى؟ ثم ما الذي يدفعها إلى هذا التنوع؟ فهناك مجرات بيضاوية وحلزونية وغير منتظمة، وتتخذ كل منهم تنوعات مختلفة. ما السبب في تلك اللوحة الفنية المهيبة؟ قال تعالى: أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. السؤال المهم: ازاي قدر العلماء عدد المجرات في الكون والمسافات ما بينها؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده ان شاء الله. بس لو انت لسه جديد في القناه اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان توصلك اشعارات بالفيديوهات الجديده، واربط حزام الامان عشان هاخدك في رحله كونيه عمرها اكتر من 13 مليار سنه. المجرات هي عباره عن تجمعات ضخمه للنجوم والغبار والغاز والبقايا البين-نجميه اللي بترتبط معا عن طريق الجاذبية، وكل مجرة بتدور حول مركز واحد تحتوي كل واحدة منها على مليارات النجوم. يعني مثلا مجرة أندروميدا جارتنا فيها أكثر من تريليون نجم، واحنا عرفنا النهاردة أن الكون على الأقل بيحتوي على 2 تريليون مجرة. هذه الكائنات المبهرة التي تراها كقطع حلي بديعة في تلسكوب صغير بينما تراقب السماء ليلا هي وحدة بناء الكون الذي نعرفه. على الرغم من أننا بنشوف المجرات في الكون في مرحلة واحدة ثابتة ولا يمكن لنا أن نرى طفولتها مثلا، لأن ذلك كان قبل مليارات من السنين، وكذلك تنمو المجرات ببطء شديد للغاية، مما يصعب ذلك على الباحثين دراسة تكون المجرات الأولى في الكون. لكن بتتيح لنا أداة غاية في البساطة والقوة في نفس الوقت، إننا نشوف صور لماضي الكون والمجرات الأولى، إنها التلسكوبات. فحينما تتأمل المجرة تبعد عننا 2.5 مليون سنة ضوئية، فإن ما وصلك الآن هو شعاع الضوء الذي خرج منها منذ 2.5 مليون سنة ضوئية. وقد يكون هذا النجم أو تلك المجرة قد انفجر الآن وانتهى وجودهم، لكن لا يمكن أن تعرف ذلك لأن الخبر انطلق حالا في رحلته وسوف يحتاج إلى 2.5 مليون سنة ليصل إليك، وطبعا مش هنكون موجودين عشان نسمعه. التلسكوبات إذن هي آلات الزمن التي تسمح لنا برؤية ماضي الكون، وكلما حصلنا على تلسكوبات أكبر وأدق تمكنا من النظر بدرجة أعمق في جوانب الكون من حولنا. فننظر مثلا لمجرة على بعد 500 مليون سنة ضوئية، فتعرف أن ما نراه هو تاريخها قبل 500 مليون سنة. فكلما تعمقنا أكثر وصلنا إلى جذور الكون بشكل أكبر. فإذا مثلا رصدنا مجرات على بعد 13 مليار سنة ضوئية، فنحن الآن نرصد شعاع الضوء الذي خرج منها بينما كانت طفلة في مرحلة التكوين، وده هو اللي بيدينا بعض المعرفة عن طفولة المجرات. وعشان نفهم النقطة دي هنحتاج إن احنا نرجع للزمن بالورا حتى لحظة الانفجار العظيم. فعلى مدى حوالي من 300 ل 400 ألف سنة من بعد الانفجار العظيم لم تكن درجات الحرارة العالية تسمح بأن تتكون الذرات الأولى. في البداية كانت كل الجسيمات الأولية مفردة غير مرتبطة. بعد ذلك حينما اتسع حجم الكون وانخفضت درجة الحرارة قليلا تكونت البروتونات والنيوترونات الأولى من الكواركات، ثم تكونت أنوية الذرات الأولى، ثم في النهاية اتحدت الإلكترونات السابحة مع الأنوية لتكون الذرات الأولى. قبل تكون تلك الذرات الأولى كانت الإلكترونات السابحة تعمل كأنها حاجز يمنع الفوتونات من الانطلاق. في اللحظة التي تكونت فيها الذرات الأولى نقول إن الكون قد انتقل من العتم للشفاف. هنا انطلقت الفوتونات الأولى في طريقها الزمكاني ناحيتنا، ثم استطعنا التقاطها لتكون ما نسميه إشعاع الخلفية الكونية الميكروي Cosmic Microwave Background، مما يعني أننا نلتقط صورة للكون فقط حينما كان عمره 3% من الآن. هذا الإشعاع الذي يمكن أن يعطينا خريطة توضح لنا توزيع المادة والطاقة في الكون في لحظات مبكرة جدا من بدايته. سوف تساعدنا تلك الخريطة في فهم الكثير عن الكون. أحد مركبات الكون الأساسية هي المادة المظلمة، واللي بتمثل 25% من تركيب الكون و70% للطاقة المظلمة، بينما يتبقى للمادة التي نعرفها 5% فقط. وكل من المادة المظلمة والطاقة المظلمة هو شيء لا يمكن لنا رصده، لكن نرصد أثره.
فجاذبية المادة التي نعرفها لا تتمكن من تشكيل المجرات مثلا، وبدون المادة المظلمة سوف يتكون الكون من كميات مهولة من النجوم المبعثرة، حيث أن النجوم في أطراف المجرات تجري بسرعات أكبر من تلك التي تسمح بها قوانين الفيزياء، وبالتالي من المفترض أن تفلت منها، لكن طبعا ده ما بيحصلش. كما أن تجمعات المجرات تكتسب كتلا أكبر من مجراتها المفردة، ولنفس السبب نكتشف أن حالات التعدس الجاذبوي تتكون بشكل أقوى في مناطق ليس من المفترض أن تفعل فيها ذلك. أما عن التعدس الجاذبوي أو عدسة الجاذبية، نرجع للنظرية العامة للعالم ألبرت أينشتاين، حيث تتوقع النسبية العامة أن شعاع الضوء سوف ينحني بتأثير وجود المادة كنجم أو مجرة مثلا في الفضاء، ولا يحدث ذلك أن شعاع الضوء نفسه ينحني بالفعل، لكن ما ينحني حقا هو نسيج الزمكان المحيط بالجرم نفسه، فيظهر شعاع الضوء كأنه هو من ينحني. أما بالنسبة لشعاع الضوء نفسه فهو ينطلق للأمام بشكل مستمر، وده بالضبط اللي تم تأكيده على يد الفيزيائي البريطاني آرثر إيدنتون سنة 1919 حينما التقط صور المجموعة من النجوم في خلفية الشمس أثناء كسوف شمسي ليرصد تغير موضوع تلك النجوم بسبب تأثير جاذبية الشمس على أشعة الضوء الصادرة من تلك النجوم. ودي صورة للقطة الضاحكة التي كشف التلسكوب العظيم هابل عنها النقاب في فبراير 2015. قطة أينشتاين هي مجرد وهم بصري تسببت فيه الجاذبية الشديدة لتجمع من المجرات يدعى SDSS J 1038 بلس 4849، بينما بتظهر المجرات اللي بتقع في الخلفية كحلقة دائرية. تجربة بسيطة ممكن نعملها، هنجيب كوباية شفافة ونحط فيها مية ونبص على الأشياء من خلالها، هنلاقي الصورة مشوهة خلف الكوباية، تعطينا كل تلك الدلائل الرصدية على أن هناك نوع من المادة لا يشع أي شيء ولا يتفاعل مع الضوء أو المادة، لكنه يؤثر على الأشياء جاذبيا فقط، وهو المادة المظلمة. وعشان نعرف إيه هي الطاقة المظلمة هنرجع إلى إدوين هابل اللي بذكاء شديد استخدم الانزياح الأحمر المجري لتفسير تمدد الكون في وقت كان الجميع فيه بما فيهم ألبرت أينشتاين يحاول أن يثبت أن الكون مستقر. حينما نحاول رصد تمدد الكون نجد أنه يتسارع عن ذي قبل، وتلك مشكلة غريبة. إذا كان الانفجار العظيم قد دفع الكون للتمدد بالفعل، فليه مش بتقل سرعته مع الوقت كأي شيء آخر؟ زي مثلا ما نرمي قطعة طوب إلى الأعلى، سوف تقل سرعتها بالتدريج إلى أن تصل إلى الصفر، ثم تبدأ في النزول مرة أخرى بفعل الجاذبية. لكن ماذا لو وجدنا أن سرعتها تزداد كلما ارتفعت؟ في تلك الحالة سوف تتصور أن هناك شيئا ما يدفعها للأعلى. هذا هو ما نسميه الطاقة المظلمة، وهو نوع لا نفهمه من الطاقة يتزايد مع الزمن ويدفع المزيد من الفضاء للتكون بشكل متسارع. يعتبر بعض العلماء أن الطاقة المظلمة هي فقط إحدى خصائص الفراغ، حيث تمكن من خلال طاقته الخاصة أن يخلق المزيد من الفراغ. نمتلك الآن بعض المعلومات الهامة التي يمكن أن نستخدمها لصياغة نموذج يشرح تكون المجرات الأولى، فنحن نعرف عن توزيع المادة والطاقة في الكون في لحظات مبكرة جدا، ونعرف كم هو تأثير المادة والطاقة المظلمة في الكون، ولدينا قاعدة بيانات ضخمة من تلسكوبات عديدة لمجرات من فئات عمرية مختلفة يمكن من خلالها عمل مسح سماوي لرصد توزيع المجرات في الكون حاليا. وكانت المفاجأة هي أن عمليات المسح السماوي لأعداد مهولة من المجرات كانت قد رصدت بالفعل أنه ربما للمادة المظلمة دور في تكون المجرات الأولى، حيث أنها وهي صاحبة الكم والتأثير الجاذبوي الأكبر في الكون هي ما دفع المادة العادية في الكون وهي الكم الأقل للتجمع بالمقام الأول في أشكال خيطية ما بينها فجوات كالإسفنج. كانت تلك الدفعة هي ما جمع الغاز والغبار الكوني المبكر مع بعضه البعض. بسبب ذلك الاندفاع تكونت مناطق كانت فيها كثافة المادة أكبر من غيرها. تكدست كميات الغاز والغبار معا لتصنع النجوم ثم المجرات الأولى في تلك المناطق وسحبت جاراتها بقوة جذب. وهناك احتمالان أساسيان يشرحان تكون المجرات الأولى، فإما أن المجرات تكونت مرة واحدة من الغبار والغاز، أو أنها تجمعت في البداية بأحجام وكتل شبيهة بالتجمعات العنقودية ثم تجمعت تلك الكتل فصنعت المجرات. ويميل علماء الفلك إلى الفرضية الثانية. بعد ذلك اتخذت المجرات أشكالها التي نعرفها اليوم. هناك عدة أنواع نعرفها من المجرات تظهر في تقسيم هابل الشهير. المجرة الحلزونية تتميز بوجود حوصلة مجرة بوسطها وأذرع تلتف بشكل لولبي نحو الخارج انطلاقا من الانتفاخ المركزي أو الحوصلة. وتعتبر المجرات الحلزونية أكثر المجرات انتشارا في الكون حيث تصل نسبتها إلى الثلثين، وحينما نرصد نجومها فنجد أنها لا زالت شابة. أما المجرات الإهليجية توصف بشكلها البيضاوي، ويمكن أن تتشكل المجرات الإهليجية عن طريق تصادم مجرتين، وينظر لها على أنها أكثر الأنظمة تطورا في الكون، فحينما نرصدها لا نجد فيها من الغبار والغاز ما يمكن أن يصنع نجوما جديدة، بينما نجد أن نجومها تميل للون الأحمر، أي أنها نجوم عجوزة، وتمثل نسبة حوالي 15% من عدد المجرات في الكون المنظور. المجرات الشاذة أو غير المنتظمة هي مجرة تظهر بشكل عشوائي غير منتظم وليس لها شكل معين مثل المجرات الإهليجية والمجرة الحلزونية، وتحتوي معظم هذه المجرات غير المنتظمة على سحب غازية متلبدة ونجوم زرقاء لامعة، وإن كان بعضها فقير في السحب الغازية. وعلى العلماء أن معظمها تكون من تصادم المجرات فيما بينها فتشوه شكلها للشكل الحالي. وينتظر العالم في الوقت القادم افتتاح مجموعة من أضخم التلسكوبات على الكواكب والتي سوف توسع معرفتنا بشكل أكبر بالكون، حيث سوف تمكننا مراياها الأضخم من الغوص بشكل أكبر في أعماق الكون المنظور.
وهي عادة العلم أن يبهرنا وأن يستثير فضولنا لما يمكن أن نعرفه في المستقبل. وتظل المادة المظلمة والطاقة المظلمة هي أكبر أسرارنا إلى الآن. يدور المجال البحثي في علم الكونيات ربما بالكامل حول ما هي تلك الكائنات التي لا يمكن أن نراها، بينما تتحكم في كل شيء بالكون. أما بالنسبة لسؤال كيف قاس العلماء المسافات بيننا وبين المجرات، في أكثر من طريقة استخدمها الفلكيون لقياس المسافات بيننا وبين المجرات الأخرى. أشهر هذه الطرق هي ما نسميه بظاهرة الانزياح للون الأحمر، وهو أننا نقيس الطيف الصادر من المجرات البعيدة لتحديد سرعتها، ثم إضافة السرعة لمعادلة هابل وإخراج المسافة منها. حيث أن إدوين هابل حينما بدأ بقياس سرعة ابتعاد المجرات عنا، كان ما وصل إليه هو واحد من أكثر نتائج علم الكونيات غرابة. وقد اكتشف أن هناك علاقة بين سرعة المجرات تلك التي قاسها والمسافة بينها وبيننا، وكلما كانت المجرة أبعد كانت سرعتها أكبر، أي كلما كانت المجرة إذن أكثر ميلا للطيف الأحمر كانت أكثر سرعة وبالتالي أبعد في المسافة. وبذلك يمكن لنا عمل تصميم كامل ثلاثي البعد يوضح لنا المسافات بيننا وبين كل المجرات التي نعرفها، بحيث نتعرف على مراحل تطورها خطوة بخطوة. لكن حينما نحاول عمل مسح سماوي عبر مسح سلون رقمي للسماء سلون ديجيتال سكاي سيرفي لرصد توزيع المجرات في الكون حاليا، نجد أنها لا تتوزع بانتظام، وإنما تتخذ شكل خيوط جدران مسطحة مترابطة معا وفراغات شبه خالية من المجرات فيما بينها، يشبه الأمر قطع الإسفنج. في نقط التقاء تلك الخيوط معا نجد التجمعات المجرية الكثيفة التي تحتوي على آلاف المجرات. هذا ما يسميه العلماء الشبكة الكونية. وبالفعل تظهر لنا المجرات البعيدة للغاية عنا في صورة بدائية غير منتظمة ما زالت قيد التكوين. في الحقيقة تمكن التلسكوب العظيم هابل في سنة 2016 من التقاط صور لأقدم المجرات بالفعل، وهي المجرة GNZ11 والتي تقع على بعد 13.4 مليار سنة ضوئية، أي بعد 400 مليون سنة فقط من الانفجار العظيم، مما يعني أننا التقطنا صورة للمجرة بينما كان عمر الكون حوالي 3% من عمره الآن. وقد كانت أقدم المجرات قبل ذلك حوالي 3.2 مليار سنة ضوئية، فهل يمكننا نرى ما هو أقدم من ذلك؟ ونوصل لإجابة آخر سؤال لنا في الفيديو: كيف توقع العلماء أن هناك أكثر من 2 تريليون مجرة في الكون؟ تمثلت الاستراتيجية المتبعة من قبل العلماء لرصد المجرات بالكون في توجيه تلسكوب ليحدق طويلا في بقعة فارغة محددة من السماء لا يوجد بها أي نجوم أو مجرات معروفة. وكلما طالت مدة تحديق التلسكوب في تلك البقعة زاد الضوء القادم من بعيد الذي يجمعه، وبالتالي اكتشاف المزيد من المجرات في الكون. فعل العلماء ذلك لأول مرة في منتصف التسعينيات باستخدام تلسكوب هابل الفضائي اللي ركز على رصد بقعة معينة من السماء مثلت 1 على 32 مليون جزء من السماء، واللي كان معروف إنها لا تحوي أي شيء تقريبا. ومن خلال مراقبة تلك البقعة الصغيرة جدا من السماء نتجت صورة حقل هابل العميق اللي كشفت عن إجمالي ما يقرب من 5500 مجرة، مما يمثل أعلى كثافة المجرات تم ملاحظتها على الإطلاق. وكانت هذه أفضل محاولة قام بها العلماء لرصد عدد المجرات في الكون، إذ نأخذ الجزء من السماء الذي صوره التلسكوب ثم باستخدام نسبة الجزء من السماء الذي تم تصويره إلى الكون بأكمله يمكن تحديد عدد المجرات في الكون، بافتراض أنه لا يوجد تباين كوني كبير وأن الكون متجانس. يقول عالم الفيزياء الفلكية في معهد علوم تلسكوب الفضاء في بالتيمور بولاية ميريلاند في تقرير منشور على موقع سبيس إن الكون متجانس وفقا للمبدأ الكوني الذي يعود إلى النظرية النسبية العامة لأينشتاين، كما أنه وفقا لوكالة الفضاء الأمريكية ناسا إذا نظرت لمحتويات الكون فستظهر كما هي تقريبا في كل مكان وفي كل اتجاه، حتى عند حساب متوسطة على نطاقات كبيرة جدا، وهذا ما يسمى بالمبدأ الكوني. يمكننا إذن تقدير عدد المجرات في الكون من خلال أخذ الرقم الذي لاحظناه في صورة حقل هابل العميق وهي 5500 مجرة، وضربه في عدد الصور التي قد تحتاجها لتغطية السماء بأكملها وهي 32 مليون صورة، مما ينتج عنه في النهاية 176 مليون مجرة. ورغم ذلك فإن هذا ليس تقديرا حقيقيا بل هو الحد الأدنى، إذ لا يظهر في هذا التقدير المجرات الخافتة جدا أو الصغيرة جدا أو القريبة جدا من المجرات الأخرى، كما أنه لا تظهر المجرات المحجوبة بالغاز المحايد والغبار في أي مكان، ولا تظهر المجرات الموجودة خارج قدرات الانزياح الأحمر لتلسكوب هابل. واليوم يقدر العلماء أن هناك أكثر من 10 أضعاف عدد المجرات التي يستطيع هابل رؤيتها، أي حوالي تريليوني مجرة داخل الكون المرئي، أي سنجد أن أكثر من 90% من المجرات داخل كوننا تفوق قدرات الكشف حتى لأعظم مصدر للبشرية، وأن علماء الفلك سيكونون أكثر قدرة على تحسين هذا الرقم المرصود من خلال تلسكوب جيمس ويب الفضائي، إذ أن تلسكوب هابل الفضائي يستطيع النظر إلى المجرات التي تشكلت بعد حوالي 450 مليون سنة من الانفجار العظيم، في حين يتوقع علماء الفلك أن بإمكانهم النظر إلى ما أبعد من ذلك قبل 200 مليون سنة بعد الانفجار العظيم من خلال تلسكوب جيمس ويب. وبكده نكون وصلنا لنهاية الرحلة الطويلة اللي اتكلمنا فيها عن حوالي 13.8 مليار سنة تقريبا، بدءا من الفوتونات الأولى المنطلقة من قلب العتمة حتى توزيع هابل المجرات، من مجرات طفلة ما زالت قيد التكوين حتى مجرات شابة ذات نجوم يافعة ثم تصبح مجرات عجوز لا تنتج نجوم. فلكل شيء ميلاد وموت، كل شيء يبدأ حياته طفلا وينتهي عجوزا، حتى الكون نفسه سوف يصل إلى النهاية وهو قانون رباني لم يتخطاه شيء. وفي النهاية كل الاكتشافات والافتراضات والنظريات العلمية عن الكون وبدايته وطريقة تكوينه هي مجرد اجتهادات من العلماء لكشف أسرار الكون، ولكن تبقى أسرار الكون بيد الله وحده، هو الخالق بديع السماوات والأرض.
وأخيرا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصل لكم إشعارات بالفيديوهات الجديدة، وإن الفيديو عجبكم اضغطوا لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.